اليوم نهار السبت كوم فولو صافي ما كنخدمش دونك جيت لابس ديكونتراكتي بحال زعما النهارات الاخرين كنجيو لابسين الكوستيم. نو سيريوزمون عندنا في البيرو واحد لا ريغل، فهمتي اللي بغا يجي لابس شي حاجه يلبسها. جو نامبوز ا بيرسون ان كود فيستيمونتير، اللي بغا يجيب الشورت كيجي بيه، اللي بغا يجيب البلغه يجي بها. ليسونسيال هو يكونوا الناس خدامين مزيان ويكونوا مرتاحين. دايوغ راه عندنا صاك ديال البوكس، عندنا بلاي ستيشن، بغاو يشريو البيار ولكن البيار ما المهم كيدير شويه ديال الصداع دونك ما عرفتش بوتيتر با. كل يوم غادي يكون ايبيزود ديكونتراكتي غادي نسميو فيه لا بلونط، باسكو الا عقلتو في الابيزود الفايت قلت لكم قلبوا لي على شي سميات وكتبوهم لي في الكومونتير شحال من واحد فيكم كتب سميات. دونك اليوم نديرو تيراج او سور، ندبروا لا بلونط على السميه، باسكو كنعيطوا لها لا بلونط لا بلونط لا بلونط بحال عندك شي كلب وكتعيط ليه الكلب، سي سا با سونس. ضروري خصها شي سميه. دونك غادي نسميو لا بلونط وغادي ندوزو نشوفو واحد لو سيت. هاد الصباح كنت كندور في انستغرام ويبان ليا واحد السيت كيدير دروب شيبينغ que je trouve vraiment magnifique, vraiment سيت نقي فريمون بدوك لي كود اللي كيعجبوني. دونك غادي نوريه لكم هنايا باش تشوفوا فوالا سكي فو فيغ اي تو، بوتيتر سا بو انسبيري شحال من واحد فيكم. لو بارلون دانستغرام راه تلقى انستغرام ديالي في الكون ديال ليكران، مره كندير فيه دي لايف كنجاوب على لي كيسيون ديال الناس. سي تو فو تابوني مرحبا. الوغ ندوزو ليكران باش نشوفو دوك لي نون لي بروبوزاو الناس المره الفايته ديال نهار الخميس. راه الا ما عندكمش لا فيديو راه غادي نافيشيها لكم الفوق. الوغ نبداو من التحت. طوغو. شنو اخر رسم؟ شنو اخر عطاونا؟ شنو دروبي ديال صلاح راه كنت هضرت عليه تا هو في واحد الفيديو. شيبا، ولكن هذا اللي قتلني هو هذا. شيبا وحشيشه. مانيفيك مانيفيك. شيبا وحشيشه. ويلسون عاديه مزيانه. واخيرا جو سابيل جروت ديال لي غارديان دو لا غالاكسي. جروت ديك لا بلونط. غنافيشي لكم لي غارديان دو لا غالاكسي، فيلم مزيان الا ما عرفتوش. الوغ زيد هاد السميات كاملين وديتهم لواحد لابليكاسيون هنا كاينه سوغ انترنت. غندير لكم لو سيت في الكومونتير الا بغيتو تمشيو تشوفوه. دونك هذا سي ان سيت كتعطيه السميات وكيخرج لك وحده، روندوميزي داك التيراج او سور وكيخرج لنا واحد السميه في الاخر. اون كومونس. دونك دخلتهم وغادي نبرك على هنا مثلا. فوالا ها هو كيدير لنا الكالكول. حشيشه. حشيشه. بون اليوم نسميوها حشيشه صافي. راه غادي نامبريمي لها السميه ونديرها لها هنايا. غادي تسمى حشيشه. صراحه جو سوي كونطون، حشيشه عجباتني دونك غتسمى حشيشه. دونك اليوم ابيزود فري ستايل. جيت فوالا نهار السبت غير باش نضحكوا شي شويه باش نسميو لا بلونط، باسكو نهار ثلاث بغيت نصايب لكم ابيزود سبيسيال على المشاكل ديال فيسبوك ادز، باسكو فيسبوك ادز ولاو كيبلوكيو الناس بزاف اكثر من شحال هادي. دونك غادي نعطيكم دي كونساي باش ما تبقاوش تبلوكاو فيسبوك ادز. دونك ليبيزود ديال اليوم راه جينا غير باش نضحكوا، راه ما غاديش نستافدوا بزاف. غادي نهضروا على واحد لو سيت من هنا شويه باش نشوفوا لي كود اللي خصك دير في لو سيت ديالك باش تبيع. مي سي تو. الوغ لو سيت ان كيسيون هو هذا ديال الريترو جيمنج، واحد لا نيش فريمون تري انتريسونت. ماشي دوك لي نيش اللي كيطيحوا عليهم الناس كاملين، باسكو مالوغوزمون شحال من واحد كيدخل الاي كوموند كي اول برودوي كيديرو حتى هو وكيصدقوا الناس دايرين لي برودوي كلهم بحال. هذا فريمون سي ان سيت كي سور دو لو، ماشي بحال لي سيت كاملين مي راه كيدير اونيكمون دروب شيبينغ. حنا غادي نشوفوا دابا لي ديتاي باش نحاولوا نفهموا اكثر. بون اللوغو ديالهم بون كي فوكاليزيو على كيما قلت لك راني شاد الريترو جيمنج اللي ما كيعرفوش سي داك الناس اللي فوالا قدام بحالي اللي كانوا كيلعبوا بنينتندو سوبر نينتندو، فهمتي ديك الجينيراسيون ديالنا. ودابا كيجيهم داك لا نوستالجي كيبغيو يلعبوا بدوك لي جو القدام اللي كانوا كيلعبوا بهم. فوالا سي اون نيش. لافونتاج ديال هاد لا نيش سي كو تو فا سيبلي واحد الناس اللي عندهم بين 30 حتى ل 40 عام تقريبا. في الغالب كيكونوا ناس خدامين، فهمتي دونك عندهم لو بوفوار داشا يمكن لهم يشريو. اي سي اون نيش فريمون تري انتريسونت. كيشوفها كيفكر لونفونس ديالو و فهمتي كتلعب على لي زيموسيون بزاف. دونك تو ليف داك
داك لي فران ديال لاشا. بون اللوغو ديالهم نورمال عادي، تري امبورطون الا لاحظتي هنايا دايرين النمره ديال التليفون بوغ غاسوري لي جون. سيتيغ الناس فاش كيطيحوا في هذا لو سيت ما كيقولوش هذا راه سيت ان سيت اللي غادي ينصب علينا ولا شي حاجه، باسكو كاين ان نيميرو تليفون يمكن لك تهز التليفون وتعيط لهم. نتوما كنصحكم فريمون ديروا واحد النمره ديال التليفون باش سورتو ملي كتبيعوا دي برودوي بهذا الثمن، فهمتي؟ دونك حنا نشوفوا الثمن باغ لا سويت. ما حتى الثمن جينيرالمون كيطلع، ما حتى خصك دير ان سيرفيس كليون باش فوالا الناس يمكن لهم يعيطوك في التليفون. لا كيسيون اللي غادي تقول لي منين غادي نجيب النمره ديال التليفون ديال فرنسا ولا ديال الانجليز ولا ديال الامريكان؟ تري سامبل، غادي تمشي لسكايب وغادي تشري ان نيميرو. النمره في سكايب كدير شي 8 دولار ولا 9 دولار باغ موا. سي ان انفستيسمون اللي خصك دير، مي فهمتي دغيا خص يكون شي واحد اللي غادي يقدر يهضر مع دوك الناس. دونك فوالا خصكم كتعرفوا اللغه باش تهضر معاهم. هاد القضيه مهمه بزاف كيما قلت لك، سورتو بوغ غاسوري لي جون. ليفريزون رابيد، فوالا كيقول لك راه كنليفريو رابيدمون، هذا سيغمون واخد ستوك او لا عنده شي ستوك في لوروب كيليفري رابيدمون. حنا غادي نشوفو بشحال ديال الوقت كيليفري، باسكو المهم انا شفت رابيدمون لو سيت في التليفون وجيت نوريه لكم. Alors, la console, les accessoires, liste des jeux, FAQ, livraison et retour. هنا في السلايد كما كنقول لكم دائما، باسكو جو فوا دي سانتين دو سيت، المشكل اللي كيكون سي كو في السلايد كيجي كيحط لي تماك شي تصويره نيمبورط كوا اللي ما عندهاش اون فالور اجوتي، الوغ كو هنا راه حاط لك دي فيديو ديال لي جو القدام. عندك هنا كراش بانديكوت، عندك زيلدا، عندك المهم عندك سوبر ماريو، باش مع الضربه الاولى كتفهم شنو واقع، فهمتي ديريكتومون. دونك tu tombes sur le site راه يمكن لك غير تقرا هنا زيلدا ديكوفرير لا كونسول غتبرك عليها. دونك فريمون كول تو اكشن صحيح ديال بصح، ماشي غير داك الباي. جي فيو دي سيت باي، كيفاش باي شري خص تعطي واحد لا فالور اجوتي تماك، ماشي غير تحط ليه سلايد هكاك باي غير باسكو انت ما عرفتي ما تحط سلايد كتجي كتحط اون فوتو نيمبورط كوا وكيسحب الناس غادي يشريو. هنا سي كومبليتومون لو كونترير، فريمون كيعطي واحد لا فالور اجوتي لداك السلايد ديالو. دونك هذه لا باج دو كونفرسيون ديالو هي اهم باج كاينه في لو سيت. الوغ عنده 4 ديال لي كونسول، لا الوغ فوالا 4 ديال الاشكال ديال لي كونسول هما بحال من الداخل. جو بونس في وسط منهم راسبيري باي، الا ما كنتش عارف راسبيري باي انا افيشي لك هنا. سي ان بوتيت اورديناتور غير صغيور قد هكا، يمكن كدير به بزاف ديال الحوايج كيخدموا الناس اللي كيخدموا لا دوموتيك. المهم ما ندخلش في هاد لي ديتاي كاملين، راه شحال من واحد غادي يكون عارفو. كيما قلت لك سي لو ميم سيستيم جو بونس ا لانتيريور و سي دي جو كي سون ايمولي. الوغ كيفاش نفهمك هاد القضيه؟ الا كنتي كتعرف شو الجيمنج، بون كاينين بليزيور كونسول خرجوا دوبي دي زاني ومازالين كيخرجوا لي كونسول. حيت كيخرج ان جو في اون كونسول نورمالمون اي بو با تورني سور بي سي ولا سور اون اوت كونسول، دونك كيخرجوا ان ايمولاتور بحال ان لوجيسيال كي بيرمي دو فير تورني داك لو جو في ان اورديناتور تو سامبلومون. هما ايزون ايمولي دوك لي سيستيم في راسبيري باي، ماشي هما راه ماشي صحاب هاد لو سيت راه اللي صنعوا البرودوي، وانا غادي نوريك توتالور في علي اكسبريس هاد لي برودوي راه موجودين. فوالا دونك هنا لا ديسكريبسيون، الثمن الا لاحظتي سي ان بري اسي طالع كوميم. وعندك فوالا اون فونكسيون دي شوا دايرين هاد الموديرن، واخا هادي ما كنظنش انها غادي تتباع بزاف. اللي غادي تباع سورتو هما هاد لي ريبليك ديال الميغا درايف، الريبليك ديال نينتندو ديال السوبر نينتندو، هما اللي يتباعوا باسكو كيقلبوا على دوك الناس اللي نوستالجيك ديال هاد لي جو. عندك هنا واحد التكنيك ديال الابسيل مانيفيك، دايوغ هادي هي اللي عجبتني في هاد لو سيت. الوغ باش تدوز من 18000 جو ل 45000 جو كتخلص 79 اورو، تقريبا 80 اورو باش تدوز من هاد لا فيرسيون لهاد لا فيرسيون، ساشون كو هما راه ما زايدين عليك حتى شي حاجه، ماشي شي ماتيريال زايد غير دو تو. سي دي جو اللي عندهم غراتويتمون باش تدوز من 18000 ل 45000. راه بحال قلت لك غادي نعطيك 4 ديال الافلام في ديسك دور ولا غادي نعطيك 10، انا ما خلصت عليهم حتى شي حاجه، راه سي كومبليتومون غراتوي. دونك هذا واحد الابسيل فريمون خطير. من بعد ابسيل اخر هنايا مانيفيك، علاقاش جينيرالمون الناس اللي كيشريو لا كونسول بحال هكا كيبغيو يلعبوا ا بليزيور. هتشري اون مانيت راه غراتوي داخله في هاد الثمن الا دخلتي 45000 جو، دو مانيت تزيد 10 اورو وانت غادي وانتم كيطلعوا. دونك الا خديتي 45000 جو، 45000 جو راه ما يمكنش تلعبهم ديجا 18000 راه ما يمكنش تلعبهم.
mais upsell et ça marche, هادشي ça marche. حنا غاديين ابخي بون عاوتاني كيفهموك لو فونكسيونمون كيوريوك التصاور ديالهم دي فريمون لا كاليتي ديال التصاور تري تري بروبر نقيه كيزيدو يفهمولك هنايا شنو غادي تلقى في الكوفري وهاد القضيه هادي ما كنشوفهاش بزاف في لي سيت ديال الناس الانترفاس كيقول لك راه بون الانترفاس فيها المهم فيها 50 كونسول تخربيق وهذا كيفهم لك كلشي اسامبلي اون فرونس راه غير زيدينا راه ما كايناش باسكو سي دي جو اللي كيتصنعوا في الشينوا علاش غادي اسامبليها في فرنسا و فوالا كيفهم لك شنو كاين ابخي لي فيديو كيفهم لك ما شفتش لي فيديو شنو ندير فيهم نديرو ميوت ما نديروش بحال المره الفايته باش كيوريك باسكو هادي تري تري امبورطون انا الا بغيت نشري هاد لا كونسول خصني نشوفها كتخدم بون il t'explique comment ça marche كيوريك باش فريمون كيشدو الناس كاملين اللي كان فان ديال اتاري غيلقاها اللي فان ديال بلاي ستيشن 1 غيلقاها كاع لي فان كاع لي جو اللي لعبتي فاش كنتي صغير غادي تلقاهم هنا دونك لا ليست دي جو مانيفيك غتمشي لهنا تشوف لي جو كاملين دونك ما كيخليوكش انت تحط اون كيسيون غتحط اون كيسيون كتلقاها هنايا فوالا كاع لي جو كلهم هنايا كلشي لا ليست كاينه الصراحه سي مانيفيك انا براسي عارف كومون سا مارش مي فريمون جو سوي تونتي بهاد الثمن فهمتي جو سوي تونتي داشتي واخا جو سي كومون سا مارش يمكن لي نجيبها ب 19 دولار ولا شي حاجه مي فريمون لو سيت تري تري بيان بريزونتي هنا لي زاكسيسوار باش الا بغيتي تزيدو عاوتاني ابسي الاخر بغيتي تشري لا مانيت بلوتوث راه 50 اورو تقريبا المهم عندهم اون باج فيسبوك فيها شي 19000 فان اللي كتزيدهم من السوشيال بروف فوالا فريمون سيت تري تري بروبر فهمتي لا كيسيون اللي طاحت عليك كيعطيوها لك هنايا دونك في الغالب تري تري بو دو بيرسون غادي يعيطوا لهم باسكو يفو سافوار كو لي كليون تاعهم نيم با ابلي باسكو لي جون ما كيكونوش اليز في التليفون فهمتي اللي ما مولفش التليفون ماشي اليز ما فيه ما يعيط دونك صافي شاف لو سيت بان ليه سيريو الى لير سيريو غادي يجي غادي كوموندي وغادي يشري باش نوريكم ليكيفالون ديالهم في علي اكسبريس باش تعرف بين كيدير غير الدروب شيبينغ فوالا ليكيفالون ديالهم هادي قلبت عليها اون 2 سكوند لقيتها هادي الريبليك ديال نينتندو كدير فوالا ما كاملاش حتى 20 دولار 16 دولار باي باكيت ليفريزون غراتويت ولا ليست دي جو تاعهم وكلشي دونك فهمتي فكره فريمون سهله وفيها واحد لا فالور اجوتي لي انورم شحال كيعطيهم مانيطه هنايا كيعطيو دو مانيت هادو كيبيعوا ليكيفالون ديالها اللي هي هادي المهم ما عرفتش واش ب 18 ولا 45000 الاخرى ما قلبتش مي الا خديتيها بدو مانيت شوف لا فالور اجوتي اللي دايرين اللي كيربحوا باغ كونسول دونك هنا جو تو ليس ايماجيني ليفريزون غراتويت روتور غراتوي بيمون سيكوريزي باش كيطلعوا داك كيحيدوا عليهم داك لي فران غارونتي دو فونكسيونمون بوندون 2 ans هو كاع او بيغ الا خسرات لك غادي يعطيك واحده اخرى ما عنده حتى شي مشكل باسكو هو كتقام عليه والو دوطون بلوس الا كان شاري ستوك كبير وحطو عنده في فرنسا سا فا كوتي اونكور موان شير تقام عليه ميم با ب 10 دولار حتى عنده في ستوك دونك هادو دي زيدي اللي فريمون ساهلين انا وريتكم هاد لو سيت باش ما تبقاش تمشي بقى دير بحال الناس كاملين اساي دو سورتير دو لو حاول دائما تبقى تلقى واحد لو بوتي بلوس في لو سيت ديالك ما تمشيش غير بقات اللي شتي بقى دير بحالو وانتم فاهم الا شتي هادو داروا فريمون تري تري بون طرافاي اي فريمون جادمير هاد الخدمه ديالكم دونك حتى نتوما اسايي دو تروفي دي نيش بحال هكا اللي فيهم اون غروند فالور اجوتي فوالا اي دونك ليبيزود وصل لا فان ديالو الا عجبكم هاد لو ستيل ديبيزود المهم راه مشينا غير فري ستايل ضاحكين فوالا كتبوها لي في لي كومونتير لايكيو لا فيديو باسكو حيت كنشوف لي لايك طالعين جينيرالمون كنعرف واش عجباتكم ولا ما عجباتكمش ابونيفو في لاشين باش باقي يوصلكم لي كومونتير وكم دابيتود الا بغيتي تقيد في لي كوتشينغ بريفي ديال الاي كوميرس تو بو تانسكريغ راه كنحط دائما لو لين سو لا ديسكريبسيون تشاو ا تري بيانتو